كرهتي من الكوزينة سيداتي؟ جيبي مقلة و paquet تاع تليتلي ونروحو نديرو ألذ gratin غير في 5 دقائق يوجد مفرمج والبنه ما نحكي لكمش. ما عليكم غير ديروا j'aime و abonner عند ساره كوك ديزاد وروحوا نبداو. هنا عندي نص صدر تاع دجاج اللي رحت مارينيتو، توابل تصيبوهم في la description تحت. درت توابل، شوية زعتره، شوية زيت زيتون، شوية موطارد، تخلطوا كلش وروحوا ديروهم يتقلاو في شوية زيت في مقلة. كي تشوفوا الدجاج تاعكم تحمر نحوه، وهذيك الزيت خلوها وروحوا قلوا فيها حبه بصله اللي كنت قطعتها petits dés، نقليها حتى تدبال ونروح نزيد لها كمية تاع champignons اللي كنت قطعتها بهذه الطريقة. نقلوهم مليح ونزيد لهم paquet كامل تاع تليتلي ونزيدو نحمسو مليح هذاك تليتلي مع الدجاج وال champignons حتى نشوفوا la couleur تاعو بدات تتبدل ولا doré، ونروحو نمرقو. هنا كل كاس تاع تليتلي بزوج كيسان تاع ما، انا درت عيني ميزان. غطوه وخلوه يطيب على نار قليله. بعد ما يطيب نروح نجيب الكريمة السائلة ديالي، ندير حوالي كاس هكذاك، نخليه يشرب هذيك الكريمة لمدة 5 دقائق ونزيدوا له fromage râpé. انا درت هنايا ال gruyère، يجي بزاف بنين في هذا ال plat، قد ما تاكلوه ما كومش رايحين تشبعوه. جربوه وخلوا لي رايكم في les commentaires، واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا j'aime و abonner عند ساره كوك ديزات. سلام. واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا j'aime.